بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم طارق زدان ودرس جديد في كورس ايس دي ال للإصدار السادس. والنهاردة إن شاء الله هنحل مع بعض امتحان على مديول التعاون عبر الإنترنت أو الأونلاين كولابوريشن ولكن باللغة الإنجليزية. ورجعنا تاني عشان نكمل في كورس ايس دي ال للإصدار السادس. وزي ما قلت النهارده ان شاء الله هنحل امتحان بواجهه انجليزيه او بلغه انجليزيه على مديول التعاون عبر الانترنت او الاونلاين كولابوريشن. عايزين نفكر الناس بشروط امتحانات في كورس ايس دي ال. عموما يا جماعه اي امتحان في كورس ايس دي ال عشان تنجح فيه لازم تعدي 75%، هي نسبه النجاح في اي مديول من السبع مديولز اللي عليك في كورس ايس دي ال. طبعا 75% انت اصلا بيجي لك 36 سؤال في الامتحان في مده 45 دقيقه، فعشان تنجح فيه لازم تحل اكتر من 75% من الاسئله صح، يعني حوالي اكتر من 27 سؤال تجاوبهم اجابه صحيحه. طيب يلا بينا نبدا امتحان النهارده. امتحان النهارده هو امتحان تجريبي متقسم على 3 اجزاء، كل جزء 12 سؤال. فهنقسم الامتحان بتاعنا كل جزء طبعا 12 سؤال، كل جزء ليه ربع ساعه، وهنقسم الامتحان على 3 اجزاء زي ما قلت لك من شويه. طيب يلا بينا بقى نبدا امتحان النهارده. امتحان النهارده هو امتحان تجريبي، طبعا امتحان تجريبي مش زي الامتحان الحقيقي. امتحان التجريبي النهارده هو متقسم كانه امتحان حقيقي بس متقسم على 3 اجزاء، وبالتالي هيكون كل جزء 12 سؤال وربع ساعه. تعالوا نشوف مع بعض اول جزء فيهم، يلا بينا نبدا مع بعض. السؤال الاولاني بيقصد بيه مين من الحاجات اللي جايه ديت او اللي قدامك دي لا يعتبر من ادوات التعاون عبر الانترنت. الاجابه الاولى بيقول لي تسهيل العمل الجماعي، طبعا دي اجابه غلط. تاني اجابه بيقول لي ان هو بيسهل عمليه الوصول لاي او الوصول العالمي لاي حاجه عن طريق الانترنت، طبعا دي اجابه طبعا غلط، دي طبعا من ادوات التعاون عبر الانترنت او من مميزات التعاون عبر الانترنت. رقم ثلاثة بيقول لي الوصول المتعدد للريسورسز او المصادر، طبعا دي برضو من صور التعاون عبر الانترنت. لكن الإجابة اللي هي تمثل السؤال ده اللي هي تكون الوصول لشخص واحد بس على حاجة، يعني هو ده مش لا يعتبر من صور التعاون عبر الإنترنت لأني بسمح لشخص واحد بس. السؤال اللي بعده بيقول لي مين من الحاجات دي تعتبر من مخاطر استخدام التعاون عبر الإنترنت. طيب أول إجابة بيقول لي كذا يوزر بيدخلوا على ملفات مشيرة بينهم، طبعا ديت مش من مخاطر. استهلاك كهرباء عالية، تاني إجابة طبعا ديت غلط طبعا. الوصول الغير مصرح به الملفات، طبعا هي دي الإجابة الصحيحة. السؤال اللي بعد بيقول لي مين من الحاجات دي تعتبر مثال على التخزين عبر الانترنت. اول اجابه بتقول لي انك تضغط الملفات على جهاز الكمبيوتر بتاعك، طبعا ده اجابه غلط. تاني حاجه بيقول لي تنقل ملفاتك لجوجل درايف، طبعا دي اجابه صحيحه لان جوجل درايف بستخدم فيه انترنت. اللي بعد كده كلها الاجابات دي طبعا غلط. ان انا استخدم الكريدت كارد طبعا غلط، عشان اعمل بحث او حاجه، الاجابه الاخيره دي كمان هي غلط. السؤال ده بيقول لي مين من الحاجات دي اللي يعتبر من حدود الاستخدام او التخزين عبر الانترنت او التخزين الاونلاين. احنا اتكلمنا قبل كده في الشرح، قلنا التخزين الاونلاين ليه 3 ليميتس اللي هم الحجم والتايم والشيرنج، طبعا هم 3 دول قدام موجودين، فيعتبر مش من حدود التخزين الاونلاين، هو جلوبال اكسسبيليتي، الاجابه رقم 3. بيقول لي مين من الاجابات دي تعتبر اجابه خاطئه بالنسبه للبرامج اللي انا بستخدمها اونلاين زي برنامج الباوربوينت والوورد اللي احنا قلنا هنستخدمهم اونلاين عن طريق المواقع اللي بتوفر لي الخدمه دي. مين بقى في الاجابات دي تعتبر اجابه خاطئه؟ طبعا الاجابات كلها لو قريتهم كده هتلاقي الاجابه رقم 3 اللي هي يوزرز كان اونلي ورك اوفلاين، طبعا ده غلط، ان انا اقدر استخدم البرنامج ده اوفلاين، طبعا ده غلط، لازم تكون اونلاين ساعتها ومتصل بالانترنت عشان تقدر تستخدم الابلكيشنز دي. اول اجابه بتقول انها بتساعدني على تعديل الملفات او تعديل الدوكيمنت، طبعا دي اجابه اصلا ده اصلا من مميزاتها، مش حاجه غلط يعني. تاني حاجه بقول لي انها بتسمح لي ان انا اشير ملفات، طبعا بشير ملفات عليها مفيش مشكله خالص. تالت اجابه بتقول لي انها بتسمح لي لليوزر ان هو يشتغل عليها اوفلاين، طبعا دي اجابه غلط، ان اليوزر لازم يكون اونلاين ساعتها ومتصل بالانترنت عشان يقدر يشتغل على البرامج دي. الاجابه اللي بعد كده رقم 4. الاجابه رقم 4 بعد كده بيقول لي ان هو اليوزر يقدر يستخدم البرامج دي، فطبعا هي الاجابه رقم 3 هي الاجابه الخطا او يعتبر المعلومه الخطا عن الويب بيزد ابلكيشنز. هنا ده موقع اونلاين زي جوجل درايف كده ولا حاجه، عايزني ارفع عليه واعمل ابلود لاجنده دوت دوكس اللي موجوده عندي في الاستورج بتاعتي. طيب عشان ارفع اي ملف حاجه كده على السهم اللي باصص لفوق ده هلاقي كده مكتوب له تحت كلمه ابلود، هدوس عليه، طالما مكتوب ابلود هيبقى هدوس عليه عشان اجي ارفع الملف، وبعد كده اختار ابلود فايلز وهروح للمكان اللي هو قال لي عليه واختار اجنده اللي هو قال لي ارفعها. بعد كده خلاص انا كده رفعتها، اروح للسؤال اللي بعده.
في السؤال ده بيطلب مني اعمل برزنتيشن على الاونلاين درايف اللي موجود قدامي ده كده، واسميها باسم بيزنس بلان. هاجي هنا على كرييت، هدوس عليها واختار برزنتيشن، هيفتح لي كده برزنتيشن جديده، هسميها بالاسم اللي هو قال لي عليه اللي هو بيزنس بلان. وبعد كده هدوس سيف واروح للسؤال اللي بعده. عايزني هنا اشير الكونتراكت اللي موجود عندي في الاونلاين درايف ده مع البنت اللي اسمها نعمه، او الايميل بتاعها اهو. طيب هاجي كده على الكونتراكت ده كده واحدده كده، وهاجي على الاختيار بتاع الشير اللي هو علامه الراجل ده اللي جنب علامه بلس، هدوس عليها. هاجي هنا تحت كده في انفايت بيبول في الجزء اللي تحت خالص ده، وهكتب ايميل الشخص اللي هو قال لي شير معاه الملف ده. هلاحظ بعد كده في السؤال كمان بيقول لي اسمح لها انها تقدر تعدل على الفايل، تعمل اديت عليه. هاجي هنا تحت كده على الاختيار ده وادوس على كان فيو، ادوس عليها واختار كان اديت عشان تقدر تعدل على الفايل ده، وبعد كده ادوس على سيف اند شير. اروح على السؤال اللي بعده. في السؤال ده بيطلب مني ان انا اشير الكالندر اللي اسمها كونفرنس مع ايميل البنت اللي اسمها ساره، واسمح لها انها تقدر تشوف الكالندر دي، تشوفها بس خلي بالك ما قاليش تعدل. طيب هلاحظ هنا على جنب كده على الشمال اهو عندي كالندر اسمها كونفرنس لونها اصفر. هاجي هنا على اوبشنز، وبعد كده هاجي هنا اختار الكالندر بتاعتي اللي قلنا عليها هي كونفرنس. خلي بالك هنا انا عندي موجود كل الكالندرز، هم موجودين عندي 3 كالندرز منهم الاوفيس ميتنجز والكونفرنس والاخيره بتاعت الايفنتس. هو طبعا هنا قال لي شير الكونفرنس، فحاجه اختار الكونفرنس بس واحددها كده تبقى هي النقطه عليها، وبعد كده هدوس على الاختيار اللي هو شير. هروح بعد كده اكتب في انفايت بيبل، هكتب ايميل البنت اللي انا هشير معاها الكالندر دي. وخلي بالك هنا هو عايزني اخليها تقدر تشوف الكالندر، هاجي هنا على فيو اونلي وادوس بعد كده دن. هروح على السؤال اللي بعده. هنا عايزني اعمل ايفنت جديد واسميه بريس كون في الكالندر اللي اسمها كونفرنس، واخليه يحصل بكره الساعه 10 الصبح. هاجي هنا في بكره، النهارده 12 طبعا مكتوب هنا جنبها اهو 12 توداي، هاجي في تاريخ بكره اللي هو 13 وادوس عليه كده، هيفتح لي بالشكل ده. هاجي هنا في الايفنت نيم واكتب اسم الايفنت اللي هو بريس كون، وبعد كده هطلع فوق في الكالندر وهختار الكالندر اللي قال لي عليها اللي هي الكالندر اسمها كونفرنس، وبعد كده هنزل تحت اختار التايم اللي هو قال لي عليه 10 الصبح، وطبعا التاريخ هو تاريخ بكره 13. هختار التايم هنا الساعه 10 الصبح، وبعد كده هقول له اوكي. خلي بالك نزل تحت عندي اهو باللون الاصفر لون الكالندر اللي اسمها كونفرنس. هروح على السؤال اللي بعده. بيقول لي ابعت دعوه لويليام عشان يحضر الايفنت اللي اسمها 5th annual traders conference. هروح ادور عليها فين، اصلا هي موجوده عندي في الكالندر بتاعتي اهي، موجوده هنا اهي يوم 4 سبتمبر. هدوس عليها كده وهاجي بعد كده على edit، وهروح تحت هنا في انفايت هكتب الايميل اللي هو قال لي عليه ويليام ري ماجازين، وهدوس بعد كده سيف. نروح على السؤال اللي بعده. بيقول لي هنا اعمل ريمايندر بواحد ساعة قبل الحدث اللي اسمه بورد ميتنج في الاوفيس ميتنج كالندر. طيب هروح على بورد ميتنج ادور عليه فين كده اهو موجود، هدوس عليه كده دبل كليك، وهاجي هنا اعمل تذكير قبل منه بساعة، هدوس على اديت واجي هنا على ريمايندر اختار 1 اور بيفور عشان يعمل لي تذكير قبل الحدث بساعة. كده انا خلصت اول 12 سؤال. تعالوا كده نعمل انهاء للامتحان ونشوف نتيجتنا. تمام كده احنا جاوبنا الاسئلة 100% صح. تعالوا نخش بقى على تاني 12 سؤال. هنا في السؤال ده بيقول لي اي من الجمل التاليه تعتبر صحيحه بالنسبه للتابلت او في وصف التابلت. طيب اول اجابه بتقول لي هو ابلكيشن، طبعا غلط. تاني اجابه بيقول لي هو اجريجيتور، اجريجيتور يعني اداه من الادوات المجمعه، طبعا ملهاش اي معنى اصلا. سوفت وير طبعا غلط. اخر اجابه هو موبايل ديفايس او جهاز محمول. اروح السؤال اللي بعده. بيقول لي اي من الهاردوير الاتيه يستخدم في الاتصال عبر الانترنت باستخدام الفيديو. عشان استخدم اتصال فيديو عبر الانترنت بحتاج ميكروفون وكاميرا او ويب كام اللي هو الاختيار رقم 3. اي من التالي يعتبر مثال على التعلم عبر الانترنت. طبعا السؤال الاولاني هنا بيقول لي الطلاب بيستخدموا او وركينج في معمل داخل مدرسة. طبعا ده اجابة خاطئة لان هم بيشتغلوا جوه المعمل اصلا في المدرسة، فده مش تعاون عبر الانترنت.
تاني اجابه بيقول لي المستخدمين بيتناقشوا عن موضوع علمي في كلاس اونلاين او ويب سايت عموما. طبعا دي اجابه صحيحه لانهم بيستخدموا الانترنت كده او الويب سايت عشان يتكلموا او يتناقشوا بالنسبه لموضوع علمي. الاجابه الثالثه بيقول الطلاب بيرسلوا لبعض ملفات باستخدام البلوتوث. والاجابه الرابعه بيقول ان هم بيلعبوا جيمز اونلاين. طبعا هو الاجابه الصحيحه الاجابه رقم 2. السؤال الرابع بيقول لي مين من التالي يعتبر تعريف جيد للبلوتوث. زي ما قلنا قبل كده البلوتوث هو تكنولوجيا وايرلس شورت رينج، مسافه قصيره، مش لونج رينج. هي وايرلس بس مش لونج رينج. طبعا الاجابه رقم 3 بيقول لي هي وايرد يعني بكابلات. ورقم 4 بيقول لي وايرد. طبعا دي اجابات غلط. الاجابه الصح هي وايرلس وشورت رينج. في السؤال ده بيقول لي استخدم صفحه السوشيال ميديا اللي قدامك دي كده واخفي او اغير الاعلانات الخصوصيه، خليها للفريندز بس، واحفظ الاعلانات بعد ما تخلص. هروح هنا على اكونت واختار برايفسي سيتنجز، وهاجي هنا على الاختيار الاول ده كده واختار فريندز، وبعد كده اقول له سيف سيتنجز. اروح على السؤال اللي بعده. هنا بيقول لي في الصفحه اللي قدامك دي كده شيل الصديق اللي اسمه مارك هانتر. طيب هروح هنا على الاصدقاء الاول. فين هم الاصدقاء؟ اهم على اليمين اهم. هدوس عليهم كده وادخل على الصديق اللي اسمه مارك هانتر. هدوس على كلمه فريندز وهعمل له انفريند عشان اشيله من الاصدقاء. السؤال اللي بعدي بيقول لي في صفحه الهوم بيج شيل البوست اللي مكتوب فيه فور سيل. طيب هاجي كده في الهوم بيج اهو. فين البوست بتاع فور سيل؟ اهو اول واحد ده. هاجي هنا كده وادوس على الاختيارات دي واختار ديليت بوست. كده انا حذفت البوست ده. السؤال اللي بعده بيقول لي رد على البوست بتاع اللوك ده كولتون واكتب له فيه النص ده ثانكس لوك. طيب هروح على الراجل ده اللي قال لي عليه اشوفه فين معلق عندي اهو تحت اهو. كاتب بوست تحت اهو عندي اهو. حاجه كده في الكومنتس وهكتب له ثانكس لوك. وبعد ما اخلص هدوس على السهم ده كده عشان يعمل بوست للكومنت بتاعي. هنا بيقول لي استخدم الاونلاين ميتنج اللي موجود قدامك ده كده عشان تعمل ميتنج جديد. هيكون ميعاده الساعه 10 والتاريخ بتاعه 5 ابريل وده العنوان بتاعه. عشان اعمل ميتنج جديد هروح هنا على قائمه فايل وهقول له كرييت نيو ميتنج، وهاجي هنا احدد له الوقت بتاعه. كان الساعه 10 الصبح اهو. هاجي هنا على الوقت اختار الساعه 10 واليوم بتاعه 5 ابريل والعنوان بتاعه هكتبه زي ما هو قال لي بالظبط. وبعد ما خلصت هدوس على سبميت. كده خلاص الميتنج بتاعي اتعمل. السؤال اللي بعده بيقول لي اعمل دعوة لمارك عشان يحضر الميتنج اللي اسمه بادجيتنج. طيب هروح ادور على الميتنج اللي اسمه بادجيتنج الاول ده. هاجي هنا على فايل وهقول له edit or cancel meeting، وهروح على الميتنج اللي هو اسمه بادجيتنج وادوس على edit، وتحت هنا في انفايت هكتب الايميل اللي هو قال لي عليه بتاع مارك وادوس سيف بعد كده واروح على السؤال اللي بعده. بيقول لي ابدا الكرنت ميتنج اللي باسم نيو فينتشرز. طيب انا دلوقتي واقف في الميتنج ده. هاجي هنا على فايل واقول له ستارت كرنت ميتنج. كده هبدا الميتنج اهو. وخلي بالك هنا اسم الميتنج بتاعي نيو فينتشرز اهو. تمام. وهنا بص بعد ما بدات الميتنج قال لي ديوريشن اهو، بدا يحسب الوقت. كده الميتنج بتاعي بدا فعلا. في السؤال ده بيقول لي شير البرزنتيشن بتاعتك للميتنج اللي باسمه شغال دلوقتي اللي اسمه نيو فينتشرز. انا في ميتنج شغال وفي برزنتيشن عندي. هاجي هنا على شير واقول له شير برزنتيشن عشان اشير البرزنتيشن بتاعتي مع الناس اللي حاضرين الميتنج. كده خلصنا الامتحان ده. تعالوا نشوف النتيجه. تمام، النتيجه 100%. الحمد لله حلينا تاني 12 سؤال بنسبه صحيحه 100%. تعالوا نروح على اخر 12 سؤال موجودين معانا. السؤال الاول بيقول لي which one of the following best describes virtual learning environment. طبعا بيقول لي مين في دول بيوصف بيئه التعلم الافتراضيه. اول اجابه عندي هي الاجابه الصحيحه. بيقول لي هو التعلم باستخدام الكمبيوتر او بمساعده الكمبيوتر عن طريق الاونلاين. طبعا دي الاجابه الصحيحه. تاني اجابه بيقول لي عندي هو تعلم شخصي من شخص لشخص، يعني واحد بس قدام شخص بيعلموا بعض. طبعا ده مش من بيئه التعلم الافتراضيه. وبعد كده بيقول لي هو التعلم عن طريق قراءه الكتب. طبعا دي اجابه غلط. الإجابة الرابعة بيقول لي هو التعلم عن طريق المحاكاة، ودي طبعا إجابة خاطئة. الإجابة الصحيحة هي الإجابة رقم 1. مين في دول ينفع يتعمل له مزامنة سينكرونايزد؟ يعني ينفع أعمل له مزامنة مع حاجة تانية؟ طبعا هو اللي ينفع هنا هو الإيميل، مش البطارية والشاحن ولا الكاميرا. هو الإيميل ينفع أعمل له مزامنة.
السؤال اللي بعده بيقول لي which of the following would most likely provide a free internet access in cafes. طبعا في الكافيه اللي بيديني انترنت مين يا جماعه؟ كلنا عارفين اللي بيديني انترنت كويس في الكافيهات هو الوايرلس لان. السؤال ده بيقول لي which one of the following can be used to authenticate a user of mobile device. اليوزر عايز يخش على الموبايل بتاعه او جهاز محمول عشان اسمح له او اللي يتاكد ان اليوزر ده صاحب الجهاز فعلا او لسه رايحين يدخل على الجهاز مين يا جماعه؟ هو البين نمبر. اتكلمنا عليها في الشرح. البين نمبر هو الرقم السري بتاع الموبايل اللي بيسمح لصاحب الموبايل بس هو اللي يدخل على الجهاز ده. هنا بيقول لي مين في دول ممكن يمنع الاتصال ببيئة التعلم الافتراضية عن طريق الانترنت يعني. احنا اتكلمنا عليها وقلنا عليها هي الفاير وول، كنا شرحناها في الدروس. قلنا الفاير وول بتاعك ممكن يمنع الاتصال بينك وبين بيئة التعلم الافتراضية بتاعتك. مين في دول يعتبر نظام تشغيل لأجهزة الموبايل المحمولة؟ طبعا سفاري ده متصفح، اندرويد هو نظام تشغيل فعلا، كروم متصفح، ويونكس هو نظام تشغيل لجهاز كمبيوتر مش موبايل. طيب هنا بيقول لي استخدم الاونلاين ليرنينج اللي قدامك دي كده عشان تدخل على حصة الفيزياء. حاجة كده على فيزياء او فيزيكس وادوس عليها خلاص كده. انا كده دخلت في الفيزيكس كورس ده اللي طلبه مني. هروح بعد كده على السؤال اللي بعده وادوس نيكست. هنا بيقول لي افتح السامبل تيست ان فيزيكس، افتح ده واعمل ريبلاي، قول شكرا على الديسكشن بورد في البورد بتاعت المناقشه، اكتب لهم شكرا. طيب هفتحها كده واجي هنا على البورد المناقشه واكتب هنا ثانكس، وهروس بعد كده على ريبلاي عشان الرد بتاعي ينزل. خلاص كده خلصت، هروس على نيكست واروح للسؤال اللي بعده. هنا بيقول لي في الموبايل اللي قدامك ده كده ادخل الى شبكه الوايرلس وتوصل بالشبكه اللي اسمها ليتموس بارك. عشان ندخل على الوايرلس بنيجي هنا على سيتنجز تحت كده، وهاجي هنا على شبكات الواي فاي اللي هي الوايرلس نتوركس، هدوس عليها واختار الشبكه بتاعتي اللي قال عليها اللي اسمها ليتموس بارك اهي تحت اهي قبل الاخيره. هقول له جوين نتورك، وهنا هكتب الباسورد اللي هو قال لي عليه بارك 123. بعد كده جوين، هنا قال لي واي فاي كونكت. السؤال ده عايزني اشير الصوره اللي اسمها بيكنيك اللي موجوده عندي في الفولدر بتاعي للايميل اللي بتاع اشرف. هروح كده على الفوتوز وادي الصوره اللي اسمها بيكنيك اهي موجوده عندي تحت اهي. هاجي هنا على الاختيار اللي فوق اللي هو شير ده اللي موجود فوق اهو، هدوس عليه وهنا هختار ايميل عشان هو قال لي ابعته الايميل اشرف. هختار الايميل هنا واكتب هنا الايميل بتاعي اللي قال لي عليه ashraf@yesmail.com، وبعد كده هدوس على زرار شير عشان اشير معاه الصوره دي. السؤال اللي بعده هنا بيقول لي سطب البرنامج اللي اسمه كرنسي كونفرتر. هبص كده عليه، البرنامج اهو عندي في اب ستور، انا في اب ستور دلوقتي. كرنسي كونفرتر هدوس عليه كده، هيبدا عمليه الداونلود تحت اهو، وبعد كده يبدا عمليه التسطيب، وبعد ما يخلص هكتب لي كلمه انستولد. كده انا سطبت البرنامج تمام زي الفل. هروح على اللي بعده. اخر سؤال موجود معانا بيقول لي في الكالندر اعمل ايفنت جديد وسميه بوت كامب، وخلي يبدا يوم 17/12/2014 الساعه 8 الصبح. هروح هنا على الكالندر بتاعتي، فين هي موجوده؟ فين هي الكالندر؟ اهي موجوده فوق اهي. هدوس على الكالندر وهاجي في التاريخ اللي قال لي عليه اللي هو 17/12/2014. انا فعلا كده واقف في ديسمبر 2014 اهو. هاجي على يوم 17 وهاجي هنا اسميها الايفنت نيم اللي هو قال لي عليه بوت كامب، وبعد كده هروح على التايم واختار الوقت اللي قال لي عليه. طبعا قال لي الساعه 8 الصبح. اقول له سيف بعد كده. تمام انا كده خلصت. هروح بقى انهي الامتحان ونشوف النتيجه بتاعتنا. تمام الحمد لله جاوبنا كل الاسئله صح وجبنا 100% وجميع الاجابات كانت صحيحه. وبكده يكون درس النهارده انتهى، وبكده يكون معاه انتهى مديول التعاون عبر الانترنت. حلينا عليه كمان وحلينا امتحانات عليه. ان شاء الله اشوفكم في الدروس اللي جايه. لو عجبك الفيديو ده ما تنساش تعمل اشتراك في القناه وتفعل الجرس عشان يوصلك كل فيديو جديد بنزله على قناتي، وكمان تعمل لايك وشير للفيديو ده، وما تنساش تشترك في الجروب الخاص للكورس على الفيسبوك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.